عقلتو Coupe d'Afrique قبل ما تبدا كنا كنقولوا احسن les conditions، احسن terrain، احسن جمهور. افيقوا معنا الدراري، ما بغيناش ندوي في Coupe d'Afrique كاع، ما بغيناش ندوي في الاول. قلنا الماتش الاول ماشي مشكل، الماتش الثاني مع مالي اسمح لي هذا غير مقبول تماما انك تلعب بهذه الطريقة هذه بحال ما طاري والو، فهمتي؟ راه قلنا هذيك المرة performance بحال هذه في دور اقصائي تساوي الخروج. شنو دابا شنو الفائدة ديال هاد التيرانات كاملين؟ شنو الفائدة ديال هاد الاموال اللي تصرفات كاملة؟ شنو الفائدة ديال هاد ال squad اللي فيها نجوم عالميين الا ما قادرش يربحوا مالي ولا كنماركو بينانتي ولا ما كايناش chemistry كاع، ما كاين حتى شي identité ديال الكره نهائيا، ما كاينش حتى شي ملامح. coup franc ما كنعرفوش نتيريو شكون اللي يختار، corner ما كاينش فينا شي حاجة، تما كان بيش ما كاينش ردة فعل. الجمهور by the way النقطة الوحيدة اللي كانت هذا الماتش، تحية ليهم، داروا اللي عليهم، كان فهمتي الجمهور كان كيغني سير سير، الغوات كيصفروا على الاخر، ولكن كرويا التماركا البيش ما كاين ما كايناش ردة الفعل. ها انت درتي les changements خويا الركراكي، Coupe d'Afrique هادي راه خصنا نتحاسبوا. المهم ماشي تنتقد، mais هاد الاشارات لا ما كتعطيش واحد الامل اننا نمشيو بعيد، فهمتي؟ الا كنتو كتقولوا حكا راه المغرب هذه الفرصة ديالو باش يدير في احسن الظروف، حتى السنغال راه تيلعبوا في احسن الظروف، تيلعبوا في احسن التيرانات، راه مصر حتى هما، فهمتي؟ فرقه ما عندها حتى شي identité للاسف.